الله معكم أحبائي. هل يمكن أن تخسر صربيا أكثر من مليار يورو من الاتحاد الأوروبي فقط بسبب السياسة؟ ولماذا قد تتحول هذه الخطوة إلى أزمة كبرى في أوروبا؟ في تطور خطير يدرس الاتحاد الأوروبي قطع تمويل يصل إلى مليار ونصف يورو عن صربيا بسبب ما يصفه بتراجع الديمقراطية وتقاربها مع روسيا. لكن ما الذي يحدث فعلا؟ وهل نحن أمام ضغط سياسي أم بداية مواجهة جديدة في البلقان؟ أولا يجب معرفة أن صربيا ليست عضوا في الاتحاد الأوروبي، لكنها مرشحة للانضمام منذ عام 2014، وهذا يمنحها دعم مالي ضخم مقابل تنفيذ إصلاحات خاصة في القضاء والديمقراطية. لكن الآن الاتحاد الأوروبي يقول إن صربيا تضغط على الإعلام، تضعف يعني يكون قول استقلال القضاء وتقمع الاحتجاجات، وهنا بدأ التفكير بقطع التمويل. لماذا هذا القرار مهم؟ لأن الاتحاد الأوروبي هو أكبر داعم مالي لصربيا، وقد قدم لها مليارات اليوروهات منذ العام 2000. وقطع التمويل يعني ضربة قوية للاقتصاد الصربي وتعطيل مشاريع بنية تحتية وتباطؤ مسار الانضمام للاتحاد. بمعنى آخر، هذه ليست مجرد مساعدة، بل ورقة ضغط سياسية قوية جدا. رغم أن المبلغ قد يبدو ليس بالهائل والكبير، إلا أنه يعني قد يؤدي إلى قرارات أخرى مماثلة وشبيهة في مجالات متعددة. المشكلة الأكبر ليست فقط الديمقراطية، بل علاقة صربيا القوية مع روسيا كما يعتبر الأوروبيون. فالرئيس الصربي يحاول أن يتفاوض مع أوروبا ويحافظ على علاقته مع موسكو، وهذا يزعج بروكسل بشدة، خاصة بعد حرب أوكرانيا. الاتحاد الأوروبي يريد موقفا واضحا، إما معنا أو مع روسيا، لكن صربيا ترفض الاختيار. الموضوع الداخلي متوتر، احتجاجات واتهامات بتزوير انتخابات وصدامات. يعني حتى تعلمون موضوع المنظمات الحقوقية والحديث حول حرية الإعلام في خطر، وهذا يعطي الاتحاد الأوروبي مبرر إضافي طبعا للضغط. اليوم نحن أمام عدة سيناريوهات في صربيا: إما توتر كبير بين صربيا والاتحاد الأوروبي واحتمال تقارب أكبر مع روسيا والصين وتعطيل مسار الانضمام بالكامل في حال جرى قطع التمويل فعلا، أو إما أن يكون يعني هناك ضغط دون قطع كامل، يعني الاتحاد هنا يهدد فقط لإجبار صربيا على التراجع وتقديم تنازلات جزئية، أو يكون هناك تسوية حيث تقوم صربيا بتعديل القوانين والاتحاد يواصل الدعم بشروط. لكن لماذا هذا مهم لأوروبا كلها؟ لأن صربيا ليست دولة عادية، بل لاعب أساسي في البلقان. أي أزمة فيها قد تؤثر على استقرار المنطقة، توسع الاتحاد الأوروبي، توازن القوى بين الغرب وروسيا. ما يحدث ليست فقط يمكن قول يمكن تسميتها بقضية ديمقراطية، بل صراع نفوذ بين الغرب وروسيا داخل أوروبا نفسها. وهذا أمر يعني شاهدناه مع كل يعني حكومة تأتي تحاول التوازن أو الموازنة بين العلاقة بين روسيا وأوروبا، أو تكون حساباتها الداخلية مختلفة عن الحسابات الكبرى في الاتحاد الأوروبي. الاتحاد الأوروبي يعتبر الصربيون أنه يريد فرض قواعده، فيما تقول صربيا أنها تريد الحفاظ على استقلال قرارها. والنتيجة نحن أمام توتر قد يعيد رسم خريطة النفوذ في البلقان. فما الذي سيحصل؟ هل على صربيا أن تختار بين أوروبا وروسيا، أم يمكنها الاستمرار في اللعب مع الطرفين؟ أحبائي، أتمنى حضرتكم كتابة آرائكم في التعليقات، وشكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.